كل أسد له يبوه وكل جواد له كبوه. العثرات يصيرن والما محتسب عليه الإنسان يصيرن، وأكو عفو وأكو جزاء وأكو حساب. وإحنا اليوم تحويلتنا عثرتنا عند خير، والخير ما يكون إلا اللي يرضيه. عنوان تحويلتنا اليوم عند عمامنا الزرقاني شنو اللي يرضيه وشنو اللي يقتنع به. مبدئيا كل الموافقات صادرة بدون تجميل بالحكي وبدون تصنيع. حقيقة هاي الزوام اللي جايين بذنب مخفرة شو يحسبون هالزرقان هم متقبلين، والحديث بعد اللي يتكلم. وسام حتى الجو حار وما نطول على الجماعة. ماكو شيء ما صاير بهاي الدنيا. السادة وهاي الوجوه الطيبة جاية لرضانا. شنو اللي عندك الملاحظة؟ شنو اللي يرضيك؟ ما تكون له خاطرك طيب. الله يبارك فيك ويوسع. شيخنا العزيز سادتنا العزيز كل الهلا بيكم. يعني هي مو شغله هينه ولا شغله بسيطه ولا اليوم حادث سير او حادث قضاء وقدر صار حتى الانسان انه يقدر يمسك اعصابه بصوره صحيحه، لكن الحمد لله والشكر بفضل الشيخ بفضل ياويد الزرقان قدرنا ان نسيطر على الحاله. انا عاتبت السيد حقيقه عتب بسيط مع الخال والمفتي، قلت له المفروض وبدون زعل قلت له سيد انه يصير واحد من الساده الزوامل يجينا يدي البيت لا يروح لأهل الحاله يقول رحم الله والدينا نقرا سوره الفاتحه وما بيها شيء. يعني احنا بيناتنا اهل وعمام وعشاير ونعتبر احنا بالكوت عشيره واحده حقيقه، ما بيناتنا هاي الخلافات. حسبك مقبول. فمن المفترض انه يجي يقرا فاتحه ويقول يابا انه اني تقديري لاخوتي الزرقان انه شخص سواها، لكن كعشيره باقيه احنا اخوان كنا ونبقى ان شاء الله. فقراءة الفاتحه مو صعوبه، انا ادز شخص اثنين ثلاثه من الياويد مال الكوت. هسه احنا ممثلين عن الساده واليوم نريد نقرا فاتحه. سبحان الله هاي الحاله. اشرب وشاكر سيد. ابو وسام عيني اطلب مطلبك، احنا الجو محار. والله القاعدين شو هم هلا بن عمير وغير بن عمير اليوم سناين ربيعه كلها معروفه وذيك واضحه. انا لا اريد اخل بالسناين ولا اريد اتجاوز على السنين الشيخ. بارك الله فيك. هي معروفه، واللي اليوم اللي يريد يحكي ببخت، لان انا باكر عقبه حقيقه من اروح بهاي النقره لا الزرقان يفيدني ولا سيد زامل يفيدني ولا حتى القاعدين هم لازم يحكون الحظ والبخت لان ما حد يفيدهم اليوم. فاليوم هي كسنينه معروفه ذيك واضحه وضوح الشمس، واريد حتى عمامي مشايخ القاعدين الساده اللي يحكيها بالحظ والبخت حقيقه. يعني انا ما اريد اليوم حضرتك من تقول لي قول انا ما اريد اتشرف، بس انا اريد الحكي اللي ينحكي بالحظ والبخت. اذا نحكي بالحظ والبخت الشقر وشقر على راسي. انا خالد هذا مشكور منك الحكي. الله يحفظك. بس اطلب ويتنفذ لك. اذا احنا ولا نحتفل بهذه السنين ولا عندنا عمله، قول هذا اللي يرضينا احنا نبقى ونمشي. انت هي القتل معروفه. لا هي القتل 12. لا القتل العمد مو 12 ونصاب الحادث القضاء والقدر بعد لكن القتل العمد زينب انه هي تتربع على اربع الاصليه القضاء والقدر. القضاء والقدر اللي يتربع. انا هسه خوب ما طلعت من السنين ولا طلبوا تقلت وباكر عقبه يقولون الزرقاني اليوم تجاوزوا على السنين واختلفوا وطلبوا المطلب كله كبير. احنا من يعني محافظه واسط من فضل الله ماشيين على هالسنين. احنا مو غير مكان. انا اليوم حتى اطلب ال 500 واطلب المليار واطلب ال 200 واطلب ال 300 هذا ان شاء الله مو يمنا وبعيدين علينا ولا واحد من الزرقان مشمع كيسه اليوم لهذه الامور. لكن هذه حاله اثباتيه تقر من الله سبحانه وتعالى انقرت ونسنت هاي السناين. فانا اليوم ابو وسام عيني احنا حتى هم ما نطولها على الساده. احنا ان شاء الله عمامك الزرقان
ناس ملتزمين بالسناير مع الخروقات اللي تصير علينا والضغوطات والمظالم، بس احنا ان شاء الله ما نطلع من الطريق، والساده سادتنا واحنا وياهم صباح ومساء، فاحنا على السنينه مالت ربيعه. شو يقول؟ ربع على 50 ربع على اصل الدية. اي على اصل احنا ما نتجاوز. اي ما نتجاوز. اي نعم. توكل بالله سيدنا اقرا الفاتحه. بارك الله فيك. لا وجه الله ولا كرم الله ولا سيدنا العباس الله من 50 الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. نقدم اعتذارنا ونقدم شكرنا بنفس الوقت من بداية الحادث، وأنا ساعة صرفت المشاهد بالنسبة للسلطان ناس متفضلين علينا لا ما تفضل سادتنا في كل لحظة من اللحظات من بدء الحادث ولحد هاي ما سمعنا منهم لا كلام خشن خواطرنا ولا مثلا اسلوب كان مو لائق بتعاملهم ويانا من جناب ابو هادي، جناب ابو وسام، جناب اخواننا كلهم السلطان. وحقيقة احنا ممتنين منكم ونعتذر على عتب ابو وسام، ما حضرنا مراسم الفاتحه والفاتحه فاتحتنا، بس احنا تحسبا مثل ما تفضل ابو هادي من الانسان اللي ما يدرك الامور. الان قال لي سيد ياسر قلت له لا ما يدرك الامور، فانتم اخواننا مشكورين جزاكم الله بالخير، وان شاء الله انتم من زرقان منوى لكل العشاء. سيدنا هذا تاريخ هنا، لكن جنابك هسه قعدتوا وجناب المشايخ قعدوا والساده وراح يطلعون بخير وسلامه، ما سمعون يمكن ما سمعتوا بس الشيخ العام وانا اللي تحدثنا، ماكو تجاوز من اي زرقاني، هاي دليل انه اكو تقيد واكو اصول وهذا تاريخ راح ينحكي باكر عقبه انه الزرقاني ما يتجاوز اذا اهله قاعدين وابوه قاعد. الله يحفظك.